ما هو اكيد كلنا بنحب الاكل الموفر، خصوصا لما اقولك هعملك اكله تكفي 3 افراد او 4 افراد بربع كيلو لحمه مفرومه بس. هتصدقيني وهتكملي معايا للاخر، لان الوصفه جميله وتحفه جدا. يلا بينا نبدا الوصفه سوا مع بعض، بس لو ما اشتركتيش في القناه تبقى انت اللي خسرانه. معايا ربع كيلو من اللحمة المفرومة، تعالي أقولك هنعمل بيه إيه سوا مع بعض. أول حاجة أعملها بنزل اللحمة المفرومة تاخد تشويحة على البوتاجاز من غير أي مادة دهنية فيها. وقصدا إن أنا أعملها لكم النهاردة في الطاسة الألمنيوم علشان أقول لكم إنها من الدهون اللي فيها مش هتلزق. تمام. هفضل أقلب فيها شوية كده لحد ما تتشوح كويس قوي وتفك من بعضها، وبعد كده أقولك هنعمل إيه يا ست الكل. الوصفة دي سهلة وبسيطة سريعة، تقدري تعمليها جنب شوية رز بالشعرية، هتبقى عظمة وفي منتهى الجمال. بعد ما اللحمة فكت حطيت بهارات ال7 حبات، حطيت فلفل، ملح، وكمان حطيت فص واحد بس حبهان وورقة لورا. هشيلهم بعد ما اللحمة تستوي، أو هشيل الحبهان وهسيب ورق اللوري يكمل معانا للآخر. هكمل برضو كده تشويح في قلب اللحمة عشان كل الحتت اللي ما خدتش لون معانا تاخد لون. هحط معلقة من معجون الطماطم، ولما اقول معجون الطماطم يبقى البرطمان يا جماعة. وزودت كمان ربع كوباية من المية. هقلب بقى كويس كده اهو، وهسيب اللحمة تشكشك وتشرب شوية المية اللي احنا عملناهم عشان تطعم بطعم الطماطم وكمان التوابل اللي موجودة فيها. وتعالوا بقى نشوف هنعمل ايه بربع كيلو اللحمة ده. ما هو مش معقولة هيبقى هو ده الغدا بس ويكفي 3 أو 4 أفراد زي ما قلنا. هركن دي على نار واطية وهبتدي اشتغل في الحاجات اللي بعد كده. انزلي دلوقتي اعملي لايك للفيديو واشتركي في القناة عشان تشوفي كل الوصفات الاقتصادية الموفرة اللي بنعملها سوا مع بعض. هجيب بصلاية، وانا بفضل البصل الاحمر في الوصفات اللي زي دي، وهقطعها بالشكل ده، وهنزل عليها فصين او 3 من التوم. مش عايزة البصل يتحمر، انا عايزة بس التوم تطلع ريحته، وهنا التوم بتطلع ريحته بسرعة فهيكون البصل معاكي ما تحمرش. مجهزة ايه بقى اللي موجود عندي في قلب التلاجة؟ عندك بطاطس، بتنجان، جزر. انا عندي هنا كوسة وفاصوليا وجزر، دول اللي كانوا موجودين، وما كانش عندي بطاطس استخدمتهم زي ما هم كده، الفاصوليا والكوسة والجزر. تقدري تستخدمي فلفل ملون، بطاطس، بتنجان، جزر، بسلة، زي ما انت حابة. الوصفة دي بتتعمل بأي نوع من أنواع الخضار. هقلب بقى كده مع البصل والثوم لحد ما احس ان الخضار اتشوح معايا وهيبتدي تنزل له ميه. هزود عليه كمان كوبايه من الميه. طب احنا ما حطيناش هنعمل الاكل بالميه. ما حضرتك معاكي ربع كيلو لحمه اهو. حطيت بهارات فراخ او لحمه زي ما بتحبي، انا هنا حطيت بهارات لحمه اللي موجوده عندك. لو عملت المفروم بصدر واحد من الفراخ هتحطي بهارات فراخ. حطيتي مفروم لحمه زي ما انا عملت كده هنحط بهارات لحمه. وحطيت كمان معلقه من المبركه وشويه ملح صغيرين، وقلبت الخضار بتاعي مع الكوبايه الميه الصغيره اللي انا حطيتها. كده اللحمه قربت تستوي، كمان الخضار دخل نص تسوية. هملح بقى كويس تاني، وكده تبقى الوصفة بقت تمام عندك. تعالي بقى اقولك نخلي الطعم يبقى حلو ازاي ونظبط الطعم قوي. حطيت نص كمية اللحمة على الخضار اللي موجود عندي، وهبتدي ان انا اقلبها. ليه بقى؟ عشان يبقى فيه طعم اللحمة في قلب الخضار، ما احنا مش هنضحك عليهم، نحط توابل لحمة وما نحطش لحمة. حطيت كل الحاجة اللي موجودة عندي في طاجن أنا مسخناه مسبقا، وهفضي عليه بقية اللحمة على الوش. عملية خداع للبصر. احنا عاملين لكم طاجن اهو خضار باللحمة، أظن مفيش أجمل من كده. الطاجن ده بقى هتدخليه الفرن يا ست الكل على درجة حرارة 220. هيقعد قد ايه؟ 10 دقايق مش أكتر من كده، يشكشك كل الحاجة تتناغم مع بعضيها، ونطلع أحلى طاجن خضار باللحمة من قلب الفرن. وصفتنا النهاردة كانت بسيطة سهلة جدا، أتمنى إن انتوا تجربوها. بربع كيلو لحمة عملنا وجبة تنفع ل4 أفراد.
وصفات الاقتصادية الموفرة وكمان اللي تكون مغذية لولادك موجودة عندي هنا. اشتركي في القناة عشان توصلك أول بأول، وفعلي الجرس للكل. ما تنسيش تعملي لي لايك وتكتبي لي دعوة حلوة لو استفدتي مني بحاجة. أشوفكم بخير في وصفة جديدة من وصفاتي. كانت معاكم مرمر محمد من ميرو في المطبخ، كوين اوف ذا كيتشن.